السلام عليكم ورحمة الله. النهاردة إن شاء الله في فيديو سريع كده عن حاجة مهمة جدا، وسؤال بيجي لنا في التعليقات بخصوص نقع الغسيل في الغسالة. يعني بعض الناس بيبعتوا لنا بيقول هل ينفع تحط الغسالة بالمية وتسيبها في الحلة لمدة يوم مثلا أو طول الليل أو كده؟ طبعا الموضوع ده غلط جدا، لأنه ببساطة زي ما انتم شايفين الحلة بتاعة الغسالة بتبقى من الاستانلس، ولكن الجزء في اغلب يعني انواع الغسالات الفوق اوتوماتيك بيبقى الجزء اللي اسفل الحله اللي هو بيبقى تحت المروحه، زي ما هوريكم دلوقتي. هنفك المروحه ونشوفه مع بعض. الجزء اللي هو بيتربط في الجير بوكس بيبقى للاسف مصنوع من الحديد في اغلب الانواع زي ما قلنا والموديلات بتاعت الغسالات. ولما بنفضل او بننقع الغسيل فيه وبنسيب الميه مركونه في الغساله فتره طويله، الجزء ده للاسف بيتآكل وبتسرح فيه الباروم. طبعا الجزء ده زي ما انتم شايفين ده اللي واصل او بيبقى ماسك الحله ما بين، او بيبقى الجزء الوسيط ما بين الحله وما بين الجير بوكس. في حاله ان هو بيتآكل او بيصدي او كده، ده خلاص للاسف بيؤدي الى تلف الحله بالكامل، وبنضطر نغير الحله الاستانلس دي كلها علشان نحل المشكله. طيب بالمره في جزئيه تانية، وهي مساله الصدى او بارومه البادي، الجسم الخارجي بتاع الغساله. يعني كل الناس او اغلب الناس بتبقى متخيله ان سببه هو النزول، او ان الغساله بيجي عليها ميه من بره بسبب ان هي محطوطه في الحمام او حاجه، وعشان كده بنلاقي انه البارومه دايما على البودي من تحت او على الجسم الغساله من تحت. ولكن هي للاسف المشكله الناس ما تعرفهاش، او السبب الرئيسي الناس ما تعرفوش، هي نزول الميه من جوانب الحله بسبب زياده كميه الغسيل. الميه يعني الناس اللي بتحط كمية غسيل كبيرة، طبعا الغسالة لما بتشتغل بتضطر تسحب كمية مية مناسبة لكمية الغسيل. المية بتزيد عن الحد وتبدأ تنزل من الجوانب بتاعة الحلة، وتنزل تستقر في الغسالة من تحت في الحروف بتاعتها، وتبدأ أو تفضل متراكمة في الجزء ده لحد ما بتخلي الجزء ده يصدي أو تسرح فيه الباروم. وده كان الفيديو بتاعنا النهارده. يا ريت اللي شاف الفيديو يعمل لايك واشترك في القناه، ولو في اي تعليق او اي استفسار كلمونا في التعليقات. شكرا، السلام عليكم.